محيدين مفتاح يعني صح كان يند نيوتا فوقات ترناك يعني اذا ساون خسر كان غالي داك دينا انك ماشي تسكيد جياسكا كون سيميورن يعني ضرايك دي جياسكا ضرايك دي تربات الياس مازيك هكا تاو تاوسا كنا ناكل كون يقفناكم يوررن اتخسر مكتر من نقولها امشي ميورن امشي تحول فوشو اذا دي موت الجزائر تربح هذاك الصفقه انا تخسر ذاك كرجمان تاع الجزائر دونك سي فري لا جياسكا جياسكا ستان غران كلوب يكاليفي لا كوب دافريك يبوث الجزائر كان 12000 هان مام لي زوتر كلوب مام الغاشي ما راه هضرنا في لاجيسكا الناس فريمون ثاثو غال دونفور اي افي ان كاسيور هادي سي فري 3 ديفات كونسيكوتيف شويه قريح شويه مي ريان نومبيش زعما راك دينا لاجيسكا تغلط من بعد دوغال رومكانيس سي فري مي شو زعما راك دينا شويه زقنا الغاشي شنو في هذا الحل اللي غادي في الحل افراد فاترين سي ار بي سي ار بي شو دينا كاينين الخساره انا خسران ديال الخروب مثلا خسران ديال النبا سي ار بي الخساره ما شو السبعه ني شغل تو سيزن الزايته في الغاشي هكا وكان دينا لي سيزري دي السوات شفان تاكيلا ودح من جهازك هذا عاوني ميورارن سي نورمال سور لي مومون اللي ديفيسيل اللي قطعوا ليكيب اللي خلاص تكملوا ثوره موضه يعني اللي قد تصحلوا ماشي تكملوا دونك زعما دينا كاين لي سيبورتور لا جيسكا الا قد بدنا لي ثلاثه ديال لا جيسكا اكن ان شاء الله الدوغال راهم كان ان شاء الله اكيد فرجن الا قد بدن ولا دي ميورن لكن قال الا قد يدير كازا د قلنار الا قد فكنا كون موزم د قلنار مي ثقراكي ماشي تمساك انا في جهازك لما ناس وما ميورن دي ثمرتنا توقف في الدو سكواس تزلنا كاكا ومن بعد د قلنار يعني تولي تيملين خصوصا سواطا محتاج جهازك تنرتورا كون ويس 8 29 تنقيض ازكى فرفانه تمدي تزداد انت دي كلنا الحراج تيم تديرين الا وغنر انت فرفا كي يمكن نقرا ينفرجن يمي تيم تدي بلا ينفرجن لما انا سود منصيب تيم اللي اديلي فرفا تمديت نقال يمضب الراجاس كاس سوتنا سوخن خرسوم سيون كان هو سيمي تاكين زاد تربات الحرش لما انا يمضب التجمع تاعنا وتوغين جاس كاس سوتر دان ولا سيمي تنتلات هايدي دون زاد شلف دي شلف يعني وكنت تشيلير لما انا ارتورا يمضب التجمع تاعنا وتوغين هذا وخرن تيم تاكي يعني بعد مشوار كي ادن ارتورا ازكى زاد الحراش ثلاثه تروح شلف سينا تروح دكار في مورد السنغال انقاتورا رسن تسواشين بوغورا كي ديلا زاد تربات نجرف هذه بوقالت لاكاف يعني امر البغي ولا تجمع ثانا او تير بوياكي يتسوررن في بوقالين تفريقيين الى ادلهون يسنتا يضرم محيدين مفتاح على حسابك متى كتب بوقالت تفريقي تجمع ثانا لا ليغ تخدم ان فافوري لي كلوباكي نا دي لا بروغراماسيون تنتج دوي ميورنا كثار تربو يعني سي لوجيك كلمه هذه تربع تلعب لا كوب دافريك الى ثربع في لا ليغ الى اسنف كوني فافور باسكو à partir du moment où le club de la GSK va défendre les couleurs nationales تسمور ثلاث ديفوندي دونك الى لا ليغ نخدم من فافور كنا ميورن استعفوا نحن بريباري الماتش مليح حتى ديال الماتش ديال السنغال